أحد الأصدقاء قبل كم يوم اجاني يقول أنا ما عندي إخوان، لكن عندي صديق ربا وياي يعرف كل شيء عني، يعرف إني أحب البنية. يقول فترة صديقه ما أدري ايش فيه، شو ينسحب، البنية مو لولية. تفاجأت يقول على التواصل الاجتماعي شفت صورة صديقي الشخصية على صفحة البنية. طبيت لها حاشيتها حضرتني. للأسف الشديد أن هاي القصة واقعية وليس خيرا. يقول طبيت حاشية صاحبي، قلت له يابا شنو الفيلم؟ قال لي والله أنا مستحي منك، بس البنية اللي خطبتها هي. فلسان حال هذا الشخص يقول له ها يا صاحبي، ها يا صاحبي، شو مقصر وياك؟ قلت لك هذا بيتك والخلنة، بس اردفتهم ما غزرت بيك، خافا ما أصخل من عدها كنه. ها يا صاحبي، ها يا صاحبي، خادمك، ها يا صاحبي، شو مقصر وياك؟ قلت لك هذا بيتك والخلنة، بس اردفتهم ما غزرت بيك، خافا ما أصخل من عدها كنه. ترى الخبزة الكلتها مو من السوق، من ايد الوالدة تنقط محنة. ها يا صاحبي، ها خادمك، ها يا صاحبي، شو مقصر وياك؟ ترى قلقتني صارت. ها يا صاحبي، شو مقصر وياك؟ قلت لك هذا بيتك والخلنة، بس اردفتهم ما غزرت بيك، خافا ما أصخل من عدها كنه. ترى الخبزة الكلتها مو من السوق، من ايد الوالدة تنقط محنة. ورد للبية خلت صاحبي يخون، وانا حاشيلها شقد عن صحبته، واقول لها ترى اللي ينباع مرتين صعب يتحصل الماي على قصته. يا بتحوى ترى بنادم صلف حيل، اللي يغدر صاحبه تخوف عشرته. الدنت نفسه على لقمة صاحبه يصير مثل ذاك الدنت نفسه على بته. يا بته ورد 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 للبية خلت صاحبي يخون، ورد للبية خلت صاحبي يخون، وانا حاشيلها شقد عن صحبته، واقول لها ترى اللي ينباع مرتين صعب يتحصل الماي على قصته. يا بتحوى ترى بنادم صلف حيل، اللي يغدر صاحبه تخوف عشرته. الدنت نفسه على لقمة صاحبه يصير مثل ذاك الدنت نفسه على بته. عساك بدمعة ام وحوب تزاد اللي يطرحونه واقلهم موش وقته. اتكت لك ام قالت صاحبك وين؟ اتكت لك ام قالت صاحبك وين؟ شقلها صويح بعليمن تركته. اي يا صاحبي هيك ارد احاكيك وضوقك ليل المرورة جرعته. مو بس انت شلتك، حتى الفراش اللي قبل لما تجي وحدرك طرحته. ولو خلينا اقول لك سالفة وروح، اخاف يقول له واحد ما نصحته. ترى المستخدم يقل سعره بالسوق، بس لافت تزايد من اخذته. توهوسه. ولو خلينا اقول لك سالفة وروح، اخاف يقول له واحد ما نصحته. ترى المستخدم يقل سعره بالسوق، بس لافت تزايد من اخذته. توهوس روحي وانا اصرخ لكم ناي حنين ومن يون يخشع، وعلي من يوم رافقهم لكم ناي قلبه وقلت راح يخون بيه. هنا المسرع بجدمك تراضى علامك كل عضو.